هنا سؤال برضو حلو هنا. what is the most specific and sensitive investigation للتي اي اي اللي هي transient ischemic attacks؟ حطت لنا السي تي للبرين، ام ار اي، كرينيال الترا ساوند والدوبلكس الترا ساوند على النك ودياجنوستيك انجيوجرافي. الحقيقه عامه في التي اي اي النهارده في ريفوليوشن حاصله اللي هي ديفيوجن ويتد ام ار اي. نوع من الام ار اي بيتعمل بطريقه معينه وهو من افضل واحسن الحاجات تو ديتكت ايه التي اي اي، وادق حتى من السي تي سكان فيها. السي تي سكان يمكن مشهور وبيستخدم مور كومنلي يوز لانه عنده ابيليتي يعني افيلابل اكتر من الام ار اي وفي كثير من الاماكن، وبيديتكت الانترا سريبرال هيموريج كمان ايرلي، فدي من ميزاته الحلوه. لكن لو انا متاكد ده تي اي اي، الحقيقه التيست البريفيرابل او يعني لو كان متاح يعني اللي هو ديفيوجن ويتد ام ار اي ده يعتبر صيحه رائعه. فام ار اي على البرين، الديفيوجن ويتد ام ار اي ده هو المخصوص قوي لحالات الايه الترانزيانت اسكيميك اتاكس. السي تي بيستخدم بكثره وكله، ولكن ممتاز في السيربرال هيموريج. الام ار اي الديفيوجن ويتد سكان ده يعني تفوق عليه في الايه ترانزيانت اسكيميك اتاكس ويديتكت الايرلي تشينجز ايه اللي حصلها. عندي طفل عنده 3 ايام بنعمل له ايه روتين نيوبورن تشيك اوت. you noticed blue and black macules on his back and buttocks اهي بالمنظر ده. he was born by normal vaginal delivery and has been feeding well since birth. كل حاجه ماشيه تمام بس في البلوش ايه macules دي. From the following list pick the diagnosis that fits with the clinical description and picture. هي دي يعني typically الشكل ده بتاع Mongolian ايه blue spots. هو حاطط بروزنج كابيلاري انجيوما اريثيما توكسيكم وبورت واين ستين. الحقيقه دول اشكالهم دي المونجوليان سبوتس بتبقى كده بلوش ماكيولز. دي البروزس ممكن حوالين الاي لو خفيفه ممكن تبقى اغمق بعد شويه. اريثيما توكسيكم ده رياكشن برضو كده ممكن يتوجد بتلاقيه بالمنظر ده في الابدومينال وول، كتير منه في السكين. كابيلاري انجيوما دي واحده منهم. بورت واين ستين ده ايه بتبقى بالشكل ده في الفيس. فكل الحاجات اللي ذكرها جايبين ايه صورها هنا عشان تعرفوها يعني كلينيكالي لازم نعرفها. لكن المهم قوي البلو سبوتس دي بتاعت مين؟ المونجوليان ايه بلو سبوتس دي تيبيكال بتتشاف في اطفال كثيره جدا and you need just to reassure ايه البيرنتس. المونجوليان بلو سبوتس وزي ما شفنا البروزز، شفنا كابيلاري هيمانجيوما والريثيما توكسيكم والبورت اي واين ستين، ولكن هذا الشكل المميز كان للمونجوليان ايه بلو سبوتس اللي هو ده هو.